النافع وغير النافع. وبطبيعة الحال هذه القضية راه ماشي خاصة بالمغرب، مختلف الدول كتعرف هذه التفاوتات بسبب إما بسبب جغرافي، إما بسبب تاريخي، إما لأسباب سياسية معقدة. والمغرب مع الأسف الشديد حتى هو كيعرف هذه المسألة. وكما قالوا عدد من السادة المستشارين منذ قليل، فإن المعطيات الإحصائية كتبين بأن بعض الجهات نسبة النمو فيها والمساهمة ديالها في الناتج الداخلي الخام أكثر من جهات أخرى. وبالتالي 4 الجهات مثلا هي جهة الدار البيضاء، سطات والرباط، السلام، القنيطرة، ومراكش، أسفي، وفاس مكناس. هذه 4 جهات كتساهم بنسبة 63% من الناتج الداخلي الخام. معنى ذلك 8 الجهات كتساهم بما بقي، يعني 35% أو 36% من الناتج الداخلي الخام. وهذا مأثر على جميع الأنشطة التنموية في هذه الجهات اللي كتساهم بنسبة أقل في النمو. مأثر في الخدمات الإدارية، مأثر على التعليم، مأثر على الصحة، مأثر على الطرق، مأثر على النشاط الاقتصادي والاستثمار، مأثر على الشغل والتشغيل. جميع هذه الأمور تتأثر بها. وبالتالي فاحنا واعين بهذا الموضوع، احنا واعين، ولكن هذه النتيجة، هذه الوضعية اللي احنا فيها اليوم راه هي نتيجة عقود من الزمان. حكومات عديدة دارت جهود كما قالوا عدد من السادة المستشارين، أن كانت جهود وكان تطور، ولكن هذه الجهود التطور غير كافية. وحنا واعين بهذا الشيء، بأن خصنا باقي نديروا جهود باش هذه المناطق اللي ما استفدتش مزيان من ثمار النمو في بلادنا، خصنا نديروا جهدنا ونتعاونوا جميعا باش يمكن هذيك المناطق نقويوها تنمويا. ولكن أيضا ملاحظة ثانية قبل ما نبدأ في السياسة الحكومية في هذا المجال، وهو أن هذه المناطق التنمية ديالها واحد المسؤولية مشتركة. الحكومة عندها مسؤولية ديالها، واعية بالمسؤولية ومستعدة تحمل المسؤولية، ولكن أيضا الجماعات الترابية، مؤسسات عمومية، عدد من الجهات الأخرى مشاركة حتى هي عندها مسؤولية، أن هذا واحد الورش خص التعاون فيه باش يمكن نوصلوا فيه النتائج مرضية إن شاء الله. ولكن يمكن نقول بأن هذه نسبة التفاوتات راه تقلصت على حسب جميع الإحصائيات. فالإحصاء العام للسكان والسكنى ديال 2014 كيبين بأن الفقر أولا تقلص إلى الثلث، الفقر، والهشاشة تقلصت إلى الثلث بين 2001 و 2014. وكيبين بأن الهدر المدرسي تقلص أيضا، وخصوصا في الإعدادي وفي الأساسي، بما يقترب من الثلثين، يعني ولا إلى الثلث. وهكذا عديد من المؤشرات تطورت، ولكن احنا باغيين أكثر. وهاد المغاربة كيستحقوا كل خير وكيستحقوا أكثر باش يعيشوا بحال المغاربة الآخرين، هذا لا شك فيه. وأنا كنت في جواب على سؤال سابق في هذا المجلس الموقر أثناء الحديث عن الجهوية وعدت بأمور، وعدنا باش نكملوا المراسيم الخاصة بالجهات اللي منصوص عليها في القانون التنظيمي ديال الجهات. وفعلا استكملنا تقريبا جميع المراسيم، بقى مرسوم واحد، هذاك ما يهمش الجهات كلها، ما كيهمش الجهات، هو خاص بجماعة الترابية. وبالتالي مراسم الجهات استكملناها. بقات واحد 2 قرارات، هي قرارات مشتركة بين السيد وزير الداخلية والسيد وزير المالية، معدة تقريبا فيها واحد شوية ديال التحكيم، إن شاء الله نتمنوا تخرج في القريب باش نقولوا بأنه على المستوى المنظومة القانونية للجهات استكملناها. والجهوية المتقدمة ورش مهم في ورش معالجة مشكل التفاوتات المجالية، لأن إذا قوينا الجهات اللي هي من بين المسؤوليات ديالها التنمية الاقتصادية والاجتماعية للجهة، فنحن كنقويو القدرة ديالها باش تقلص الفوارق بين الجهات. طيب بقى لنا واحد الورش مرتبط بالجهوية اللي هو اللا تمركز. هذا الميثاق ديال اللا تمركز وعدت أيضا باش نخرجوا في القريب إن شاء الله، احنا مشتغلين عليه. هو الصياغة القانونية ديالو هو عند الأمانة العامة للحكومة الآن، الله يجزيهم بخير، كيشتغلوا بجد، ولكن فيه وغادي المهم نتمنوا على الله في أسابيع محددة تكون الصيغة الأولى موجودة باش يصدق عليها مجلس الحكومة في شهر أو شهر ونصف تقريبا، وتخرج ونبداو الورش. لأن هذا ميثاق لا تمركز إلى خرج، شنو هو لا تمركز؟ هو تفويض الإدارات المركزية لجزء من صلاحياتها للجهات الجهوية، للمصالح الجهوية. وتفويض الصلاحيات
يعني تفويض أيضا موارد بشرية وتفويض موارد مالية. طبيعي إذا أعطيته صلاحيات، كنت أنا اللي كنبرمج الطرق مثلا وكنعطيه الميزانية باش يمول الطرق، أنا غادي نعطيه الميزانية وهو كيبرمج الطرق ويسير الميزانية إلى آخره. وهكذا في التعليم وهكذا في الصحة وهكذا إلى آخره. هذا إن شاء الله غادي ننجحوا فيه، غادي ننجحوا فيه بإذن الله وبتعاون الجميع. وإن شاء الله أنا كنظن بأنه يمكن نديروا فيه واحد التشاور مع السادة البرلمانيين قبل كاع ما نخرجوه، ممكن ندير واحد التشاور. أنا كنفكر فيه واش غادي تكون عندي الوقت والفرصة ولا لا. إن شاء الله أنا ما نكرهش، ولكن ميثاق لا تمركز غادي نعطيوه اهتمام حتى هو باش نستكملوا الجهاد. وبطبيعة كما أشار السيد المستشار المحترم منذ قليل على مستوى الدعم المالي للجهات، وهذا الشيء راه قلته هنا إما هنا ولا في مجلس النواب، الالتزامات ديال الحكومة في هذا المجال وفق القانون التنظيمي للجهات الحكومة ملتزمة به. هذاك القانون التنظيمي للجهات قالوا غادي نزيدوا نقطة 1% كل سنة، حنا راه 1% كنزيدوا، ودابا هذه السنة وصلنا 7 المليار ديال الدرهم للجهات، غادي في افق 10 المليار في 2021 ان شاء الله غادي نوصلوا هذا 10 المليار في 2021 باذن الله. اذا هذا ايضا التزام بمقتضى قانوني تلتزم الحكومه وكتطبقه. بالنسبه للبعد الجهوي للاستثمار العمومي، هو إدماج البعد الجهوي في الاستثمار العمومي هذا شيء درجت عليه مختلف الحكومات، ولكن احنا كنحاول نقويه سنة بعد سنة. وبالمناسبة وبتعليمات من جلالة الملك كانت قد انطلق منذ 3 سنوات تقريبا أو 3 سنوات أو قريبا منها البرنامج ديال تقليص الفوارق المجالية والاجتماعية بالوسط القروي برسم الفترة الممتدة ما بين 2017 و 2023. هذا بغلاف مالي يقدر ب50 مليار درهم. هذا البرنامج معروف، البرنامج تقليص الفوارق المجاليه والاجتماعيه كيتسمى برنامج العالم القروي، ماشي هو صندوق ديال العالم القروي ديال التنميه في العالم. هذاك الصندوق ممول من الممولين ديال البرنامج اوسع، كتساهم فيه الجهات، كتساهم فيه قطاعات حكوميه متعدده، كتساهم فيه مؤسسات عموميه اخرى، وبالتالي هو برنامج الروافد ديالو متنوعه، وصندوق التنمية القروية إنما يمول جزءا منه، وهذه نقطة مهمة. هذا البرنامج ديال تقليص الفوارق المجالية أعطينا الانطلاقة ليه في يوليوز الماضي فقط. علاش؟ لأن نتيجة الإشكال السياسي اللي كان ديال التوقف ديال تشكيل الحكومة وقع التأخر في المصادقة على البرامج وجمعها إلى آخره، فجينا احنا حاولنا نسرعوا هذه الوتيرة ديال المصادقة على برامج جهويات تجي نصدقوا عليها أو نعتمدوها مركزيا كيتم الاتفاقيات. بعد المصادقة وخصوصا على البرنامج 2017 وبرنامج 2018 انطلق البرنامج ديال 2017 وغادي ينطلق البرنامج ديال 2018 إن شاء الله. وهذا البرنامج الذي بني على دراسة ميدانية أنجزت سنة 2014. هذه الدراسة الميدانية مشات لكل دوار كل منطقة باش تحدد الخصاصات وفق معايير معينة، معايير ماشي نسبة الفقر الفردي وإنما نسبة الفقر المجالي، كيتسمى الفقر المجالي، يعني فيه معايير في الدخل ولكن فيه ايضا الطرقان واش كاينين ولا ما كاينينش، اقرب وحده صحيه، اقرب مدرسه ابتدائيه، اقرب مدرسه اعداديه، اقرب بنيه صحيه الى اخره. يعني كاين معايير متعدده اللي كتبين وكنحددوا الدوار اللي فيهم الخصاص. وبالتالي هذه الدراسه خلصت الى 24,000 دوار في 1253 جماعه كتعاني من الخصاص وفق هذه المعايير. وبالتالي هذا البرنامج غادي يركز على هذه الدواور وهذه الجماعات اللي فيها الخصاص باش ترفع المستوى ديالها التنموي والاندماج ديالها. نظن بأن هذا من أحسن البرامج في تقليص الفوارق المجالية. وبالتالي هذا البرنامج بدأ في 2017 حققنا واحد النتائج مهمة، وفي 2018 عنده البرنامج ديالو هذا 24,000 دوار ما غنديروهاش في عام واحد، ولكن غادي نديروها على مدى 5 سنوات في أفق 5 سنوات 3 4 5 6 تقريبا 6 سنوات. دابا بقات 5 سنوات في أفق 2023. بدأنا غادي نقسموها وكل عام كنحققوا جزء منها أو أجزاء منها إلى أن نتم إن شاء الله في 2023. وهذا الغلاف المرصود لهذا البرنامج كيتوزع كما قلت بين مجموعة من المتدخلين. أولا فيما يخص بناء الطرق وفتح وتهيئة المسالك القروية والمنشآت الفنية 35 مليار درهم بنسبة 71%، تزويد بالماء الصالح للشرب 6 مليار درهم 12%، تأهيل مؤسسة قطاع التعليم 5 مليار درهم،
تأهيل قطاع الصحة مليار و400 مليون درهم، الكهرباء القوية 2 مليار درهم. وقد عمدت الجهات إلى تحيين البرامج حسب الأولويات المحددة على الصعيد المحلي، حيث عقدت لجنة القيادة الوطنية اجتماعات مع اللجان الجهوية خلال شهر يوليوز المنصرم، أسفرت عن تحويل الاعتمادات الضرورية على الشكل التالي إلى آخره. المهم تحولات على مدى أشطر هذيك الاسم. وبالمناسبة راه هذه السنة بالنسبة صندوق التنمية القروية والمناطق الجبلية بموجب قانون 2018 رفعنا الاعتماد ديالو ل 3.5 مليار درهم. إذن هذا جهد مهم بذلته الحكومة باش ننجحوا هذا البرنامج ونعطيوه واحد الدفعة. بطبيعة الحال هناك المواكبة لهذا البرامج، هناك عدد من البرامج الأخرى غادي نهضر فيها على مجموعة محددة فقط من هذه البرامج. مثلا في قطاع الموانئ والنقل البحري الآن هناك خريطة طريق جديدة اسمها الاستراتيجية الوطنية للموانئ في أفق 2030. هذه الاستراتيجية الوطنية للموانئ كتعتمد على مقاربة جديدة مبنية على ما يسمى بالقطب المينائي، بمعنى أنه غادي نقسموا، غادي تكون الجهة أو جهتين خصنا نوفروا لهم واحد القطب مينائي باش نوزعوا هذه التجهيزات المينائية على أكبر قدر ممكن من الجهات. إذا مبني على التوازن بين الجهات، مبني على أنهم غادي نركزوش في جهة واحدة النشاط المينائي أو البنيات الأساسية، وإنما غادي نوزعوه بطريقة متوازنة بين الجهات. وإذا سيسمح بتوزيع جهوي استراتيجي للموانئ الرئيسية في بلدنا وعلى طول سواحل المملكة، وذلك في إطار الوصول إلى التكامل وإلى التخصص مما سيمكن كل جهة من جهات المملكة من تعزيز مزاياها ومواردها وبنيتها التحتية، ويمكنها من الاستفادة من الحركية الاقتصادية التي تجلبها الموانئ. وفي هذا الإطار تم تحديد 6 الأقطاب: قطب الجهة الشرقية الموجه نحو أوروبا والبحر المتوسط وخصوصا المغرب العربي، قطب المغرب الاتحاد المغاربي خصنا نسميوه، قطب الشمال الغربي بوابة المضياق مع طنجة، قطب القنيطرة والدار البيضاء الذي يجمع مينائي المحمدية والدار البيضاء، قطب دكالة عبدة مركز الصناعة الثقيلة في الجرف وفي أسفي، قطب سوس تنسيفت مع المركب المينائي الأكادير اللي غادي تدعم وغادي تقوى، قطب موانئ الجنوب الذي يضم 3 موانئ رئيسية طنطان والعيون والدخلة. هذا وقد شرعت الحكومة فعلا في تنزيل هذه الاستراتيجية منذ سنة أو سنتين عبر إطلاق عدة دراسات والشروع في بناء مشاريع مينائية جديدة تقدر تكلفتها الإجمالية بحوالي 60 مليار درهم. المهم هذا البرنامج جزء من البرامج التي تروم إلى توزيع هذه البنيات الأساسية على الجهات والاستثمارات الكبرى للدولة على عدد أكبر من الجهات. هناك برنامج آخر ديال النقل الجوي الآن كنشوفوا النتائج ديالو، وهو أن هناك تأهيل للمطارات الجهوية، وهذا الشيء دار فيه واحد الجهد باش ما كنتقدموا كتولي مطارات أخرى، كتولي مطارات دولية، مطارات عندها القدرات باش تستقبل الرحلات الدولية، ويمكن تشكل واحد الحركية أيضا في السياحة، في الحركة، في الاستثمار، في الاقتصاد في الجهات. هذه الديناميكية خصها تطور أكثر فأكثر، وهذا مدعومة من قبل الحكومة دعما قويا. وهذا إذن هذا جزء أيضا من محاولة دعم التنمية في الجهات. على المستوى التعليم أنتم عارفين بأنه على 2 المستويات في التعليم، كاين 2 المستويات، كاين المستوى ديال العرض التربوي، كاين المستوى ديال الخدمات الاجتماعية أو الدعم الاجتماعي. هاد 2 المستوى هما فيهم واحد الجهد بذلته الدولة، حكومة سابقة لا، ولكن احنا ندعموا أكثر هذا الجهد. فأولا على مستوى العرض التربوي هناك جهود متواصلة باش العرض ديال المؤسسات التعليمية كما وكيفا يتقوى، وخصوصا في المناطق البعيدة. ومن هنا هذا البرنامج الوطني الطموح الذي أطلقناه لتحديث وتجهيز المؤسسات التعليمية وتحسين ظروف الاستقبال فيها كيهم واحد جزء كبير منه العالم القروي، واحد جزء منه كيهم هذه الجهات البعيدة والتي لم تستفيد كثيرا من ثمار النمو. ولكن بغيت نشير هنا إلى أن التشغيل بالتعاقد هو في الحقيقة واحد
طريقة لإعطاء إمكانية التشغيل للشباب في الأقاليم البعيدة، لأن المباراة ولات دابا إقليمية. إلا ولات الإقليمية من قبل كانت المباراة مركزية أو جهوية، كيوليو الناس كيجيو ليها، خص اللي بعيد خص يجي حتى المركز باش يمكن يدوز المباراة، وهذا كيعطيه إلا بغينا نقول كيعطيه الآخر اللي هو ساكن هنا في الدار البيضاء وفي الرباط أو في مراكش، كيعطيه امتيازات أكثر لأنه مستقر ويمكن يدوز 3 4 5 المباراة. هذه المباراة بكونها إقليمية كتعطي واحد الأفضلية جغرافية للناس ديال كل إقليم، وهذا الشيء تبت حتى بالإحصائيات أن هذا ممكن شباب ديال كل إقليم باش يكون عنده دور أكبر في النتائج ديال هذيك، لأنه حتى في الترشيحات لهذه المباريات كاين الناس ديال الإقليم كيكون عنده موجود بطبيعة الحال، حتى واحد ممنوع باش يترشح من إقليم يمشي لإقليم آخر، ولكن بفعل طريقة تنظيم المباريات كيعطي الناس ديال الإقليم معين القدرة باش يتقدموا، وهذا جزء من تقليص الفوارق المجالية. على المستوى الدعم الاجتماعي، المبادرات المعروفة هنا، مبادرة الملكية السامية مليون محفظة، هذه في الحقيقة راه آلية من الآليات ديال تقليص الفوارق المجالية والفئات بين فئات والمجالات. والموسم الحالي الدراسي الحالي توزعت 4 مليون و263 ألف على مستفيدة أو مستفيد، يعني 64% منهم بالوسط القروي، بمعنى أنه هذا أيضا جزء من تقليص الفوارق، جزء من دفع تقليص الفوارق ودعم التمدرس في العالم القروي. 4 مليون 263 ماشي محفظة، لأن كاين اللي ما عنده محفظة، كاين اللي عنده يعني المقررات، كاين اللي عنده مقررات، كاين على حسب داك الشيء مرتب، ولكن هي مليون محفظة. وكما قلنا 64% يعني الثلثين كتمشي للعالم القروي، فهذه آلية من آليات التقليص في الفوارق المجالية. برنامج تيسير اللي كيهم بالأساس الأسر الكائنة في العالم القروي وفي مناطق محددة اللي هي الأكثر فقرا وفق واحد المعيار قديم، جماعات معينة. واستفد من هذا البرنامج حوالي 448 ألف أسرة اللي استفدت منه خلال الموسم الدراسي الحالي. وبالمناسبة الدراسات في النتائج والتأثيرات ديال هذا البرنامج بعد التقييم اللي دار بين أن هذا البرنامج مكن من التقليص من ظاهرة الهدر المدرسي في الجامعات المعنية بحوالي 60%، كما أدت إلى استرجاع حوالي 37% من التلاميذ المنقطعين على الدراسة، وذلك على مستوى الجماعات الفقيرة المستهدفة. طبيعة الحال بمجرد احنا ما جينا في الحكومة حاولنا نرجعوا الحكامة ديال هذا البرنامج انطلاقا من عدد من التقييمات اللي تمت، وايضا انطلاقا من اخر التقرير للمجلس الاعلى للحسابات اللي عطينا اهتمام خاص ودرسناه. وبالتالي احنا غادي نحاولوا نطوروا الحكامة، ما غادي نقصوش من الاعتمادات ديال هذه البرامج، ولكن غادي نطوروا الحكامة ديالها باش تكون مفيدة اكثر للاوساط الاقل حظا وللمناطق الاقل حظا. بغيت ايضا نقف على واحد جانب آخر، وهو معالجة التفاوتات المجالية عبر تقليص الهوة الرقمية، وهي خصنا نهتموا بها، ننتبهوا لها، وإن شاء الله غيتكون واحد رافعة للعدالة المجالية بشكل غير مسبوق. وهو كاين خدمات رقمية أو خدمات ديال الاتصالات السلكية واللاسلكية لم تصل إلى عدد من المناطق أو لا تصلها بالطريقة المناسبة، ومن هنا كانت تأسس الخدمة الأساسية سيرفيس يونيفرسال، كترجموه بالخدمة الأساسية للاتصالات، وهو فيه واحد الصندوق كيساهموا فيه المتعهدين هو الشركات اللي كتستثمر في هذا المجال ديال الاتصالات السلكية واللاسلكية والإنترنت، هما اللي كي عندهم واحد مساهمة خاصة في هذا الصندوق، وهو كيهدف إلى توسيع التغطية في مختلف المجالات البعيدة. عقدنا المجلس الإداري ديال الوكالة الوطنية لتقنين الاتصالات، وبعدها عقدنا مجلس القيادة لهذه الخدمة الأساسية لو سيرفيس يونيفرسال،
وفيه تقرر إما الاستمرار في برامج سابقة وإما إطلاق برامج جديدة، وكلها تسير نحو محاولة إقرار العدالة الرقمية وتقليص الفجوة الرقمية بين المناطق المحظوظة اللي هي المدن الكبرى والمناطق في الجهات اللي هي في نسبة النمو فيها عالية، والمناطق القروية والجبلية والجهات اللي هي بعيدة. وانا غادي وهذا الشيء كيتبنى على دراسات، وهذا الشيء فيه دراسات موضوعيه، لان لا نرتي كتجي كتقول لك هنا كاين تغطيه هنا ما كاينش تغطيه، داك الشيء 1 زائد 1 يساوي 2، ما فيش شيء شك. وبالتالي تقرر ما يلي: مواصله برنامج تعميم التغطيه بالاتصالات السلكيه واللاسلكيه باكت، كيتسمى واحد البرنامج باكت اللي كان انطلق باش يشارك يهم 9176 مناطق او دوار غير مغطاه، وهذا انطلق منذ 2 سنين. بقي منها الآن تقريبا 61 منطقة تأخرت بسبب صعوبات، وسيتم تغطيتها إلى حدود 30/6/2018. يعني من هنا ل 30/6/2018 التغطية بالوسائل السلكية واللاسلكية غتشمل تقريبا 99% وفاصلة 97% من التراب من الساكنة. حنا ما كنغطيوش التراب وإنما نغطي الساكنة في هذه القضية. المخطط الوطني للصبي العالي والعالي جدا PNHD، هذا البلان ناسيونال دو او دي بي، المخطط الوطني للصبيب العالي والعالي جدا. اشنو هو المعنى؟ معناه خصنا نعموا خدمه الانترنت. كاين مناطق ما فيهاش الانترنت، كاين مناطق فيها 2 جيجا، كاين مناطق فيها 3 جيجا فقط. الان غادي في برنامج نعموا 2 جيجا 3 جيجا 4 جيجا. علاش غادي نعموهم 3؟ لان ماشي كلشي عنده الهاتف، هذه الهواتف الذكيه اللي كتستخدم 4 جيجا. كاين اللي عنده الهاتف من نوع معين نتيجه الامكانيات الماديه اللي كتخدم ليه 3 جيجا، كاين واحدين اخرين كيخدموا غير 2 جيجا. اذا خص التعميم هذو ب3، وهذا التعميم مهم. علاش؟ لان كثير من الخدمات يمكن ان يصل اليها المواطن في قريه بعيده عن طريق الانترنت. وبطبيعه الحال في 2018 غادي نعنوا على انجازات مهمه في هذا المجال، وكاين امور اللي غادي تجي في 2019 ديال الخدمات التقنيه، ديال الخدمات الالكترونيه او الرقميه الاداريه الرقميه اللي غادي يوصل لها المواطن في مكان، من بينها مثلا عقد الازدياد. دابا خدامين في هذا البرنامج، ولكن هذا غيتاخر الانجاز ديالو ل 2019. يمكن المواطنين ياخذوا عقود الازدياد حيثما كانوا عن طريق الانترنت في مكان الواحد. هذا التعميم ديال الخدمات الانترنت هذه مهمه جدا، لانها جزء من العداله المجاليه، جزء مهم جدا. ويمكن مثلا اللي عنده واحد اسمه سياحيه، واحد المؤسسه سياحيه في راس الجبل، الى وصلته يمكن كثير من الخدمات، التواصل مع السياح اللي بغاو يجيو عنده، مع الزبناء ديالو، مع الناس اللي غادي يصيفطوا ليه السلعه الى اخره، يمكن يتواصل غير عن طريق الانترنت. الا ما عندوش تما كيولي الاستثمار في هذاك المكان غير ممكن. الناس كيهربوا الاستثمار لان خصهم البلاصه. واليوم الانترنت اصبح من ضروريات المستثمر. المستثمر اللي غادي يمشي يجي بلاصه خصو تكون معاه الانترنت تما باش يمكن. وبالتالي غيتعمم بلا ما نعطيكم من اسمه مشروع التطبيب عن بعد، لا تيليميديسين، اللي الان بدات فيه الدراسه، وغيبقى واحد البرنامج نموذجي غادي يبدا قريبا. هو ايضا مهم بلا ما نشرح الايجابيات ديالو، الاهميه ديالو، لان غادي يطول الوقت. وهناك عدد من المبادرات، هناك 11 برنامج من هذا النوع، 11 برنامج صادق عليها هذا المجلس الاداري منذ اسبوع فقط، وإن انطلقت غادي يكون عندها واحد التاثير مهم في العداله المجاليه. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.